هذا وقد شهدت محافظات الجمهورية مظاهرات تأييد لتصريحات الرئيس عبد الفتاح السيسي بشأن القضية الفلسطينية. غزة غزة أرض العزة، غزة غزة أرض العزة، يلا يا سيسي خد قرارك، الشعب المصري في انتظارك، يلا يا سيسي فوت نار، الشعب المصري كله معاك، يلا بيلعب عينه الصوت، سينا معانا حتى الموت، نتنياهو يا رخيص، نتنياهو يا خسيس، دم اخواتنا مش رخيص، يا اسرائيل يا اسرائيل، ارض العدة مستحيل. احنا بنأيد القضية الفلسطينية واحنا معاكم قلبا وقالبا، وان شاء الله منصورين، واحنا معاكم من سينا، من سينا جنوب سينا، واحنا معاكم وراكم وخلفكم، وشهدائنا شهدائكم هم شهدائنا، واحنا اهل بعضينا. احنا بندعم سياده السيسي بالوفاء مع فلسطين، وان شاء الله احنا معاهم في امدادات في اي مساعدات، وباذن ربنا منصورين يا رب باذن الله. احنا ان شاء الله مع القضيه الفلسطينيه، وباذن الله احنا موجودين برضو، ان برضو عايزين نعرفهم للكيان الصهيوني ان سينا خط احمر، وان شاء الله المساعدات هتخش. قعدت اسبوع، قعدت سنين، احنا كده كده متواجدين ان شاء الله، اخواتنا موجودين في العريش على رفح، وان شاء الله هندخل المعاناة، وان شاء الله احنا مع الشعب الفلسطيني باذن الله، وان شاء الله احنا مع غزة ومع اهل غزة قلبا وقالبا. جئنا هنا في جنوب سيناء بارشاد من الرئيس السيسي للوقوف مع الشعب الفلسطيني. Yeah.